هذه هي trois couleurs اللي كنهضروا عليها. الا لاحظتوا كيهودوا ثلاثة الالوان، الحمراء والخضراء والكحله. يعني ثلاثة الالوان كتعطيك واحد المذاق يا سلام. هذه هي الصنيعه اليوم ان شاء الله اللي غنخرجوها زيت الى كتاب، وما يكون على الخير. اللي بغى شي حاجة مرحبا. السلام الاخوان، شوف تبارك الله طحنا تقريبا 3 طن ديال الزيتون باش نعطيو لل client ديالنا كاملة زيت وحده تبارك الله ديال وزان البكر. هانتوما كما تشوفوا طحنا هذا تبارك الله، هذا كيهز طون، هذا كل واحد كيهز طون، كاين هذا وكاين هذا تبارك الله وكاين هذا، هادو 3 هنا. كنطحنوا باش نعطيو لل client ديالنا سلعتو في الوقت باش ما نتعطلوش عليه. واللي حب شي حاجة الاخوان مرحبا بالجميع، ان شاء الله غتوجد وغادي نوريوكم الزويته عاوتاني كيفاش غتطلع. كما كتشوفوا راه ال couleur ديالها خضر كتبان في الفيديو، خضراء تبارك الله ما شاء الله. هذا ال malaxeur كيما لوكسي دابا هنايا راه كي باش ما كتطلعش، باش ما كتخمرش السلعة، كيعملوا لها الطريقة هذه باش كتخرج السلعة زوينة.